هم حرامية وهم نص الشعب متخلف. إيه الحكومة متخلفة، هم تخلف وهم حرامية. ما ادري شوقت يصحون، شوقت تشوفون هالعالم هاي والدنيا هاي، ما اعرف. ترى بعراضكم العراق حرامية. شوف العالم، شوف العالم وين وصلت، شوف العالم وين وصلت بالبناء والاعمار. كل سنة الف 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 مشروع ينفتح، الف مشروع، من جسور، من طرق، من مستشفيات، من مدارس. خرب عراضكم الحرامية، خرب عراضكم، هم شعب وهم حكومة. هلا بالحبايب، بكل اللي يشوفني وكل اللي يتابعني من أنقرة تركيا. واحكي على موضوع المشاريع. موضوع المشاريع، هاي مستشفى جديدة انفتحت، أتلك شهيرة استانسي بأنقرة، آخر مستشفى انفتحت. كل سنة مئات المشاريع تنفتح بكل تركيا. الله يكفيكم شر الأمراض والله يشافي الجميع. بس القهر وين؟ هاي الدنيا وين واصلة؟ العالم وين واصلة؟ والعراق راجع backfire، سنة عن سنة يرجع back، سنة عن سنة يرجع لي ورا. هم تخلف وهم حرامية، خرب عراق. مستشفى عملاقة، مستشفى عملاقة مثل ما تشوفون، مستشفى مدينة كاملة، مدينة كاملة. آخر شيء انفتحت. اللي ساكنين بأنقرة اللي ما عنده معلومة عنها، طبعا بيها كل الاختصاصات، بيها كل الاختصاصات. مستشفى كبيرة، أتلك شهيرة استانسي. تشوفون هسه المستشفى حكومي وليست خاص، دولة يعني يعرفوها بتركيا، دولتها استانسي، حكومي وليست خاص. وهذا ال vlog السريع ما نريد نطوله اكثر لان القهر مو قليل. خرب عراضكم الحرامية، خرب روحكم الحرامية. انطيهم كروش وفخفخه، كروش وفخفخه. احنا العراق كلنا عبارة هيك صايرة، مطاعم وكروش وفخفخه. ها هي، ها هي ضباط مثل ضباط، كل من شاد له رتبه من الطول للطول، لا يحل ولا يربط. لك شيء غير دولة، هاي غير دولة. شوف العالم وين، شو وقت يصحون، شو وقت تشوفون الدنيا شلون تشتغل، العالم شلون تشتغل، ما اعرف. شو وقت يصحون، شو وقت يشوفون هالدنيا هاي، شو وقت تشوفون هالعالم هذا. اذا الشعب، حتى الشعب مقصر، الشعب هو الشعب السبب بالشعب، مو بس الحكومة، السبب بالشعب. نص الشعب عايش على التخلف. ليش؟ بس من اللي يسمع؟ الحكومة تمشي على الشعب، الشعب يمشي على الحكومة، وكل من عايش بكيفه. هو هذا التحليل المنطقي لبلدنا، كل من عايش بكيفه، الشعب عايش بكيفه والحكومة تشتغل بكيفه. تحياتي لكم جميعا، والله يكفيكم شر الأمراض وشر المستشفيات، ومع ألف ألف سلامة.